ايا كيما قلت لك ميمي، ندير شوية شغل ونجيك. Bye bye. البطبوطه تاعي، شوفي نحبك تغسلي هاد الحوايج غسيل، ها؟ وانت رجعهم لي حرير. شوف انت ما تخلي والو في طريقك. كيفاش كنا نديرو من قبل؟ مازال الحل.